Zouzou, ça fait une heure que je te parle. Arrête de dire n'importe quoi. Ah oui, hein, hein. هنا هنا مقص مقص. الطهارة، شوفي، mon fils يطهر هنا، c'est ma soirée، c'est mon fils. ها انا نعطي، انا اللي نحط الدراهم، ما يروحش عند عمتك، ما نروحش راس العين هنا. ها هودي هودي بوني، انا يا تهودي انت نضربك بونيه خاينه. Ah oui، ها ترك تردي لي الهضره. Tu me respectes زوزو، tu me، كنا نقول هذه الكلمه، tu me respectes. قادرني تخاف تقطع لي في وجهي. على بالي. الحياة شنو هي هذه؟ مخليه الطبة والهمة وجايباتها هنا الطهرة، هذه كيسموها هذه؟ ها وانت فرحان بها يا واحد البهلول. عمتي، ما تقوليش بهلول قدام صاحبي، respecte-moi. بهلول ونص يا خويا، راك مطلقها ومازال ت profiter فيك وتخدم عليها. ها صيفط لها الدراهم منا وتشريها اللي بغات والبيي. قول لي، ها ما تحشمش، نقول لك يا واحد البهلول. عمتي، انا على جال ولدي، على جال ولدي. عجل ولدك. استحملتك على جال ولدي وتعقلها. C'est que نروح نقول لك راني باغي le plus grand chirurgien يطهر ولدي. ما تكسرش راسك حميد، انا نجيب لك قويدر الكوافير جبيك. كوافير؟ ايه. هذا نعشي هذا بي حسن. ما فهمتنيش، هما يعيطوا لهم الكوافير بصح هو spécialiste طهارة، يقول للطفل شوف السما زط ما يحس والو. تما هذا غاني. آه غالي. شحال دراهم؟ 50 mille؟ غالي غالي شويه، غالي واحد. 150؟ 2 مليون. شنو انا هذا بيعاودها complet. بصح نقول لك حفله في 90. اه oui، هكا نصرف، هكا نصرف عليه. على بالك نعطيك خويا، والله غير عطيتك، je suis d'accord، je suis d'accord. وانت دروك ما تلبس قشك. اه واش خربت لي عمتي؟ شوفي انت عمتي ونقادرك، ما تزيديش تخربيني في costume ي، صوالحي، mes affaires، ما بغيتش يخربوا لي تاع la soirée. مسكين رشيدة تعرفني غايه. تهضرش معاك هكا. ما بغيتش يخرب لي في صوالحي، صوالحي c'est mes affaires، انت صوالحك صوالحك، انا جاي maniaque. ويا mes chaussettes كلبسي تقاشيري، قاشير انا كلبتهم لي، قلعني تقاشيري، انا قلعني تقاشيري، اقلع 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 اقلع. سكاش يضربني في الوجه justement باين نحكي معاك في واحد ال sujet. اسمعني، راك شت زوزو كي تهضر معايا، شت عمتي، شت الناس برا، tout le monde il respecte، respecte-moi سكيلاتشي. اوه ما هضرتلكش على هادو، ها ما هضرتلكش على هادو. شكيت الو، حبسوك في ال port؟ تطلع. علاه ما خلاوكش تفوتي بركوكس؟ ما خلاوش تفوت بركوكس. ها الكشفة، زوزو الميغرية جايبت لي بركوكس مارسيليا. حي عليا. هيا نروح جماعة، هيا هيا هخرج بيت، تقعد مع عمتي وحدها، اخرج هيا هيا. هيا عمي خفطيني الصرف. باقي ما تبقى غير فيا، كل خطره راني نغلط لك. ها هاكي سميه، ها سميه، قرعي غلطت لك، قرعي جيبي، طلعت لك 10 mille، هيا روحي. شنو ندير دروك؟ حميد حمبوك ما dépanner السوندويش عصباني مقلقه. dépanner ك عصبان، ها ما كاين خوخه دروك عصبان كمل كلشي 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 خرطوه. بصح نقول لك حاجه خوخه، تعز عليا انت اختي الصغيره، راني عارضك الطهاره تاع ولدي غادي نديرها بالقرقاب. ايوا وجيك تاكلي عصبان، c'est bon؟ هي صاي، خاطر جاي خلي لي. صاي الله يحفظك. او خوخه شنو تبغي تاكل؟ او الحاجه كملتي عصبان، maintenant dessert الحاجه. ها غادي نقلشك الحاجه، فوت وحده كحك كحك تاع تلمساني، فوت وحده. اه يا لا الحاجه. صحيت ولدي صحيت. راه نقول لك انت كون ماشي الحاجه راك غير تهرب، يضحك هانيك يضحك. ياكل لك العصبان فوقتي له الحاجه، انت complice معاه. بلع صوالحي. حميد. اوه c'est qui c'est qui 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 يهضر. عندي problème حميد. شكاين؟ وليدك حكموا في l'aéroport sûr؟ اه قلت لا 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 يا حميد، لا لا ماشي l'aéroport، عندي problème تاع كوافير. مالا كوافير شكاين تاني؟ annulé. Annulé الطهارة؟ ايه. تسمى ولدي ما يطهرش؟ ولدي حط الكحك، حط الكحك حاجة دوري مقلوبة. كيف دروك؟ تسعفني؟ واه. ديرها ليا خليني ندبر راسي. تم داري تدخلني في حيط. بصح على بالي بلي تضربها في 90. انت اللي جبتني وانت درت proposition. كلاتشي حميد. لا تعرفوني باللي موسوس زرع ينبت سالاتشي. سكوبار عندنا problème. تفضل. عندنا طهارة تاع واحد يتيم مسكين زوالي. اسمع لي اي مالك؟ لا غير السلاح راه هضرني شوية. قلت لك اسكوبار قلت لك مافيا. شنو هذه يتيم هذه؟ اسكت ما تحلبش اسكت. ايه بالعاني انت بالعاني. انا مشيت يتيم هو. اليتيم حميد. كنت نقول لك عندنا طفل يتيم مسكين رايحين نطهروه ما حبيناش نروحوا لواحد براني يقول نجوا لجارنا هنا هو طهر كاع ولاد الحومه يفريها وخلاص. عرف با رديتني مشهر يا بن عمي. 20. على بالك باللي يا سكالاتشي خويا الحرفة كاع نسيتها مازال باقي اللمسة بصح ليدي طارت. Oui تما مين جات فيه وانت بالعاني انت راك عارف وانت كل شوف انت mon ami انت مين على بالك كل حاجة الفرح تاعي ما تبغيش تفرح معايا. نعرفك راجل فرح معايا خاطش هذا ولدي اللي غادي يطهر. طهارة تاع ولد حميد. ولد حميد يقول لي سكالاتشي. قلت لك غير ما سمعتنيش. لا سكالاتشي باين سقسيك. قول لي. قول والله نقول الحق. والله غير نقول الصح. العيب راه فيك. علاه؟ ها؟ قول والله نقول الحق. والله غير نقول الصح. انت كبدا شوية. راني مليح. شوف لنا الطهارة تاع الطفيل هذا برك. طهره ولا ما طهرهش؟ حميد جيب الزوتي. وين راه الزوتي؟ ها راه وينه؟ اليوم نفرحك. Oui تخيله هذا شبه هذا يريق ال parabole. اقلب ليك براسك. حميد العيب راه فيك. انا؟ العيب راه فيك وخبروني وما بغيتش نلومك. انا؟ قول كون نقول لك حاجة تبقى بيناتنا. والله تقعد بيناتنا. هذا تاع رجال. تاع رجال. انت كيف شوية. هذا ما رايح فيها. مليح مليح ريق لينا الطفل. حميد ما يسقسيك. واه. ولدك قبيح ولا عقل؟ Turbulent. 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 ها ال matériel ضربه واحدة النيبان نوضهم له. Mais هذا il est malade ou quoi؟ Il habite en France, sensible. ما يتهبلني. طري كاين anesthésie. ها خويا بيضربيه بيصرعيه. انت وزهرك افطن تبارك الله ما فطنش. Adiós amigos. سكلاتشي هذه هي l'affaire. قول والله نقول الصح. والله نقول صح. تبغي انت ولدي طهر هاد criminel؟ Jamais. قلت والله غير نقول صح. قسما بالله نقول صح. تخلي هذا ال criminel اللي طهر لك وليدك. Jamais مهبول هذا. هيا هيا عقل عليها. سكالاتشي حميد. اروح لهنا اروح لهنا اروح هنا يا ولاد. شوف بلا يماها غير خطره جاية غير قطعتو. اي طيري. Changement de style. وفيا. واه شكاين؟ صلا شوية. شا دخلك؟ نسقسي عليك بالك مش عارف انا اسمك مصروف ولا شوالا Romantique. وفيا صيفتي الشيف تاعك ولا ماشي مقصودي شركة نعملو كيف كيف نديرو les affaires كيف كيف. جيني هاد الخطرة على راني حاب وليد حميد يطهر هنا باش يقعد هنا. قولي ايه يتربى قدام باباه وعمته. قولي ايه وباش لازم نسرقوا له ال passeport. قولي ايه وال passeport هذا نسافروا به واحد لاسبانيا. قولي ايه وحنا نديروا مصيرفه شابه. قولي ايه بصح اسمح لي قارح. Changement de style. تيريرين ليريرين ليريرين انيا تيريرين ليريرين ليريرين. اسمع انا هاد les affaires تاع ال risque وال louche نبغي نخلص l'avance. تيقا والو. قلبي نعطيهولك وفيا. شنو ندير بقلبك هنايا؟ ماشي انا مقصودي زعما وراهو وجدتيك شي واحد. وجدت لك واحد تعرف كي داير خلا ضاربوه يا تقول قاوري هادو كاع ما يشكوش فيه. يرحم باباك. ها والله سيد احمد. وفي هذا اللي غيديني اسبانيا. ما عجبتهاش. Refusé. عطاوك ال refus ما عندي ما ندير لك. انا ابراهيم والف بال refus. هاي طابلتك. هيا عفت. عمي tu arrêtes s'il te plaît. J'arrête pas. ما تدخليش بصباطك هنا في ال tapis، راني نضل نصلح. شكاين vas-y dis-moi. Mon fiancé est invité. Ah oui. مالك دير كيما هاك؟ ني مشوكي، انا مشوكي ندير هاك. سمعيني، ton fiancé يجي عندي انا للدار هنا، تصاويري قاعدة يجي عندي. ما تبدلتيش على بالك، درتي واحد ça fait 2 semaines وانا 10 سنين ملي خطيتك. OK، على جال mon fils معليش نتحدى العالم كله وانا معاك. قولي، عطيني شاك ديري ton programme، les invités. C'est moi qui va me débrouiller les invités. Ah oui، vas-y عطيني. كاين ma cousine فاطمه. فاطمه؟ فاطمة هذيك اللي ضربتني، خدعتني ديك النهار بطاسه، خدعتني بطاسه ديك النهار وانت قاعدة تبشي فيا. ما تجيش، elle est agressive، elle est oh فاطمة بتضربني بيافو قدام الناس، ما تجيش. Ma tante بدور. بدور الخاينه اللي تخيش في كارفور تاع مارسيل تماك دير les ensembles، والله ما هي جايه، والله ما هي جايه. Et بختوت. بختوت، بختوت هذيك ما تجيش، بختوت ما تجيش، هذيك في تري فيها ريحه البيطان، ما تجيش. شا قلنا؟ زوزو tu me respectes، ما كاش اللي يجي عندي. حميد، شكون اللي يحكم؟ انا نحكم، ما كاش اللي يجي عندي. Je répète حميد، attention. OK، je suis d'accord، جيبي لي بغيتي programme، عطيني la facture، la facture، انا كلشي facture. كاش اللي زعق عليا، ما كاش دراهمي انا ماشي سايبين. يقول لك المال سايب يعلم السرقه. OK، معليش نشوف. Ah oui، الاولى هذه ال produit الاول 200 mille طير، produit الزوج 50,000 راحت، c'est cher. شو هذا؟ مانيش نقرا. وهذا 200 mille، c'est-à-dire 450 mille. شدي la facture تاعك عليا وماذا بيا تقلعي منها، c'est bon، دراهمك يسلموك مع اسكوبار. C'est pour ça que je t'ai quitté, tu changeras jamais. تلونسات استخلبت ولا تسمع باسكال اوبيسكون. J'ai quitté mon pays، j'ai quitté mon famille. هاي بقرة. عمتي كروازيتيها في الطريق. إيه كروازيتها. ما تقيميها دروك طاش، عطيني نعطيك انا وياها. ما قدتليش، ما خافت راحت، قلت لها شكون يحكم؟ قالت لي انت، هي قلعي. باينة. عطني la facture هاي عمتي. شوف شنو تقنتا 8 مليون. بصح قاري تقنتا، قالت لي قريت غير قريت، درت هكا قريت، قلت لها 200 mille ناقصه من تقنتا. نندم. زيد بركوكس. بركوكس. 9 مليون. ليا هادي باينة. قلعت لها 50 mille، قلعت لها 50. خلي دار امك. تاع l'essence، اسمعيني بصح شاولا قالت لي كاتبه قري les boulettes de كفته ومن بعد راس الحانوت. باغي تهبلني انت، باغي تهبلني. شو ولا هذا؟ دراجي. دراجي دراجي. شحال؟ يا حوشي 3 مليون. ما بغيتش نقلع لها لا البزونز مساكين نقايسو بيهم دراجي، لا البزونز ما بغيتش نقلع. يا تهضروا انت باغي تهبلني ولا كيفاه؟ Tu changeras jamais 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 jamais. تسمى انا ما فهمتش حاجة، كاع ولاو يسمعوا باسكال اوبيسكون tu changeras jamais. بصح نسيت باش نقول لك عمتي la facture راهي هنا، شا دارت من عندها؟ les caissettes 3 mille تاع les caissettes خلصتها. Oh là là. Je suis stressé, je suis perturbé, je suis pas bien. C'est mon fils, ce qu'elle a c'est mon fils. ما تخممش يا حميد. Non, non. ما تخافش. يهضر الدكتور، يهضر. اللي تفاهمنا عليه الولد. Ah oui, خي moi, ouais, bien sûr, bien sûr, ما ريسكيش انا بولدي. Ah là là, mon bijou, mon cœur, mon harmonie. ايوه. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. يهضر. لاباس. Matériel sophistiqué. كونك هاني خويا، عندي anesthésie، عندي دواء الاحمر وعندي la javel. La javel هذا بحكم النحاس هذا؟ لا pour les microbes، y a pas de problème. OK. OK، كونك هاني، ان شاء الله تفرح بيه. ربي معك ان شاء الله يا ربي. Good night. ان شاء الله يا ربي. Oh là là. بغداد خويا، غير انت اللي تفاجئ عليا. طالي بها ميمونة ضيف ربي. ميمونة ربي، ميمونة ربي، ميمونة ربي، ميمونة ربي. لا ما لا هذا non non ما تصيدش بغداد. انا غني نغضبوه معليش. OK c'est pas grave، كملها كملها. ميمونة ربي، ميمونة ربي، خليني. ماشي بالخير. اي اي اي. شو درت لولدي؟ شو درت له؟ واش من ولد؟ هذاك ولد، هذاك عندك عندك يا صاحبي. Oh mon fils، خير ان شاء الله. زوزو، ramenez-moi mon fils. Mais il a grandi un peu, non؟ C'est vrai. J'ai pas vu le temps passer. ولدي الله يبارك. هيا يا جماعة طلعوا لنا بيها. Merci beaucoup. Hein؟ Mais tu es malade ou quoi، Zozo؟ ها؟ سكيلاشي؟ واش كاين؟ Mais elle est malade؟ قلت لي جبدها بنت بختها باغي نتزوج بها. ما فيها والو هذه حميد. صديقي كي ظهرته. يا راهم هنا القرقاب هو ضربه بسرعه روح. C'est pas grave، c'est pas grave mon papa. آه فطنت فطنت شعطت فطنت. Alors جماعة، اليوم ظهرناه واليوم عرسه، ما فيها والو. Oh là là. نلعب امك. هيا خلطوها خلطوها. Je papa، je t'aime، je t'aime، je t'aime.